اشكروا الناس يا جماعة، اللي يوسع لك علشان تعدي يقول له شكرا، واللي يعمل معاك موقف رجولة حسسه انك ما نسيتش، واللي يجي يزورك بعد ما يروح رن عليه ويقول له كتر خيرك على مجيتك، واللي يناولك كوباية شاي ولا قهوة ولا أي حاجة اضحك في وشه وقول له ربنا يديمك، واللي تتحملك وتشيلك في شدتك ما تفرطش فيها لما الظروف تتيسر معاك، ولو حد قام وقعدك مكانه في مواصلة أو اتزحزح ووسع لك مكان جنبه ابقى اشكره. النبي صلى الله عليه وسلم لما قال من لا يشكر الناس لا يشكر الله ما قالهاش من فراغ، قالها لأنه عارف قساوة الجحود على النفسية وبشاعة نكران الجميل وأثرها على المشاعر، وقالها برضه علشان الشكرانية عبارة عن زقة للروح بتخلي غيرك يكمل في مواقفه الكويسة لأنه حس إن عمايله متقدرة وإنسانيته واخدة حقها، وعلشان كده بيقول الدنيا لسه بخير. لكن لو غيره ما حسش باللي بيعمله وبالتضحيات اللي بيقدمها علشانه هيندم، لأن احنا في الأول وفي الآخر بشر وبنتأثر، وزي ما الأكل والشرب بيغذوا الجسم برضه الشكر وافتكار المعروف بيغذوا القلب وبينموا محبة الخير ويكبروها جوانا. فشوف انت مديون لمين بالشكر واشكره دلوقتي، سواء صاحب ولا حبيب ولا أب ولا أم ولا زوجة. وربنا سبحانه وتعالى بيقول ولا تنسوا الفضل بينكم، فشكرا لكل اللي سقاني في يوم بق المية، واللي عاملني بطيبة وحنية، واللي حسسني ان اللي عملته معاه وبرغم بساطته ما كانش شوية. وعلى رأي اللي قال لا تبادلني الاهتمام ولكن أشعرني أنك تستحقه. سلام عليكم. بعض الناس فقير جدا لا يملك شيئا ذا بال، أعني لا يملك أخلاقا بل لا يملك إلا المال، مسكين والله تعيس وغريق وسط الأوحال، لا تغتر بما يظهره من حسن المظهر والحال، فالباطن ينبيك بصدق عن ضعف طاغ وهزال، ما قط توصل ذو مال بالأموال إلى الآمال، ولكم حاز فقير مجدا بالأخلاق وبالأعمال.